السلام عليكم متابعيني. شوفوا اليوم اني بالزرع جاي اصور، وهذا الخباز طلع عندنا، وشوفوا شلون حلو يجنن. يا ريت اللايك والاشتراك بقناتي حتى نستمر ان شاء الله بالمزيد اكثر. وشوفوا هذا هسه الورد، هذا الجيت هسه طلع. وشوفوا زرعت المفاجأة هاي شنو، باذنجان هاي كاملة زرعتها. شنو رأيكم بيها؟ ها مو احسن واحد يجيب حبوب وبذور كاملة ازرعها. وهذا البصل همينه، وهاي شنو، هاي فلفل زرعته هو وكامل. شوفوا شلون مصفر، خطيه كان اخضر قلبته اصفر. انا كل شي امي اقلبه. شوفوا هسه البصل هم جبته من المسواق وحطيته هنا. شو رايكم بزراعتي؟ شجعوني اكثر على مود.